عسلامتكم الناس الكل، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في كوجينة sans frontières. اليوم باش يكون فيديو مشترك لدعم صديقة عزيزة عليا، هي Cuisine رانيا. القناة هذه ياسر مزيانة، donc ان شاء الله كل مرة يكون دعم من عندي القنوات جديدة. نطلب من كل الاحبابي اللي موجودين معايا واللي قاعدين يشجعوا فيا باش يمشيو عند Cuisine رانيا، واكيد هي زاده مردودة لكم بقدره الله. قناة مزيانه برشا وفيها برشا جديد، ننصحكم باش تتبعوها وباش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد نتاعها الكل. كيما تراو فما حاجات برشا، حاجات متنوعة عندها. ما تنساوش donc تمشيو عند Cuisine رانيا وتشجعوها باش هي كيف كيف يكون الدعم ديما متبادل ان شاء الله ومشاهدات كاملة ان شاء الله. تمشيو الكل عندها، وفي الايامات الجاية باش يكون donc ديما دعم القناة من القنوات اللي موجودة معايا باذن الله. merci beaucoup، بسلامه.